يا هلا والله بالشباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ يا رب الكل بخير ومرتاحين. اعذرونا عن الانقطاع، صارنا اسبوعين ما منزلين. طبعا مدارس وهاي. شوفكم الطيور، جبت الزوج هذني وهذا وياهن، هذني 3 جبتهن. طبعا ذن مزاجات، حطيت حلة هناي وهنا حلة وهنا حطيت قلوب، شوفوه هذا الطير. طبعا هلستن هلست الطيور وجبت فوق مال دجاج صدق. خل اطلع لكم اياهن. يا الله، هن 6 فوق ترى مال دجاج. شوف هذا واحد خطية ماذا عض البزونة مدويج. خلنا نعطيه ناكل. لا تطلع. طبعا الجو يخبط. انا مخليها العلاقة بس لا يتبدل. طبعا البارحة خليتهم فوق ذني كان جوا، راح اكثر للطيور، راح اسوي كونتين للدجاج. اذا تريدون قناتين اسوي لكم، قناة مال دجاج وقناة مال طيور، كيفكم. لا تريدون اسوي لكم. ما شاء الله جو مطر، شوفوا منطقة يخبط. شوفوا هاي الصفحة، شوفوا ما شاء الله، اللهم زيد وبارك. لا تريدون اكثر لكم الطيور والدجاج، كيفكم، ترى ما عندي كلش. شوية اكثر لكم، مو هسه مدارس وما حد يطلع على الشغل. ان شاء الله بس يخلص المدارس اطلع لكم اشتغل لكم عمالة، ادقها 5 اشهر عمالة واجيب لكم اللي تريدونه. طبعا المدرسة مشكلة والله، شو نسوي، هاي الموجود. والله العظيم انا راسب 4 سنوات بالمدرسة. الله سمو زين جا اعرف اقرا واكتب الحمد لله. شوف هذا الفحم برماني، طبعا ملسات، انا ملس. هي نسيته بالقاع، هاي نسيته الصفا. وهذا هاي فحلها حق الكتاكيت.
خلي يصير الفيديو فد 7 دقائق 8. طبعا الجو بهوا. حيل اعذروني اذا متاخر عليكم بالنشر. اكو هاي بنية تريد شو اسمه، تريد طيور، متشنش على طيور. هاي الطيور كلها قدام. هاي واحد يعجبك تاخذينه وتروحي، لا تريدين اوصلك اياه من الباب. الواحد شوي يعيش اللحظات مالاته. خلينا ندخن شوي. مشكلة والله العظيم مشكلة. طيرتكم هذا دا يطير بعد ما ينزل جوال. انا ادري طير وعارفه. يا الله. طبعا انا حطيت لنا هلال وهاي بس يبيضن. هذا صاحبي يصوفر لي ويصيحني. ما ادري سواقتك مو جاي تشوفنا نصور فيديو. شوفوا شلون خلقه واخلاق. اكثريته عيون سود. خل اطير لكم اياها. يلا خليه ينزل ترى بس يصعد بعد ما تشوفه. شوي ننوع بالفيديو. طبعا طيور جانا هواي بعتن والله. شوفوا ما شاء الله. تدللون. هاي الكتاكيت حبيباتي. هاي الشكفة. طبعا هذا اشيل هاي التانكة والله من هاي. حال مضايقني. كان برجي من هاي. العزيزات هنا كانت. بس اصدقائي يعرفون وين راح انذني كل طيور. بدي يوم انشر لكم فيديو لهن. كانوا والله بال35 تك. وانا مصورهن بس ما ناشرهن على القناة. هذا احط قلوب والله همين ثاني. احط قلوب هناي تضوى على السطح. والله قبل يومين بيت عند التيك. هذا وياه كان. هذا الابيض كان وياه. هذا نزل ذاك ما نزل. وبي رقم تليفون وما حد خابر. شو تسوي هاي الدنيا. انا بس هو الوحيد مخلي بيه رقم تليفون. ذاك ذني ما بين. ايان حلقات يعني. يخون ايان حلقات. ما خلى برجل طير حلقة. بس ذاك الوحيد
خليته برجلي وما حد خابر. يلا شباب هاي صارت 10 دقائق. لا تنسونا من اللايك والاشتراك. اخوكم ابن كركوك. سير تشاو.